الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى التسليم على سيد الأولين والآخرين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. اللهم يا رب لا تقطعنا عن هذا العلم الشريف بقاطع ولا تشغلنا عنه بشاغل. اللهم يا رب زدنا فيك محبة وذوقا، وزدنا في نبيك المصطفى صلى الله عليه وسلم محبة وشوقا، وارزقنا صالح العمل تحقيقا وصدقا. لازال الكلام متصلا أيها الأحبة في سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم مع سيدي حسين بن خوجة الحنفي رحمه الله تعالى رحمة واسعة في كتابه خلاصة القول في سيرة أفضل رسول صلى الله عليه وسلم. كنا نتكلم في درس سابق عن إذاية المشركين أصحاب نبينا صلى الله عليه وسلم وترهيبهم وإرعابهم إياهم ومحاربتهم لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم. وبينا أن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان الأحرى والأولى عند العقلاء ذوي الصدور السليمة أن يواجهوه بهذا، وما فعلوا معه إلا كما فعل النعمان ملك الحيرة مع مهندسه الذي ذكرناه سينمار حين رماه بعد أن بنى له القصر فقتله وقال قبل موته جزاني جزاه الله شر جزائه جزاء سينمار وما كان ذنبي. اليوم إن شاء الله تعالى نواصل الكلام عن إذاية أهل الكفر والشرك لرسول الله صلى الله عليه وسلم. نعم، قال وكان صلى الله عليه وسلم قد أخفى أمره أولا. وكان صلى الله عليه وسلم قد أخفى أمره أولا إلى أن نزل عليه قوله تعالى فاصدع بما تؤمر، من صدع بالحجة إذا تكلم بها جهارا، فامتثل عليه السلام أمر ربه وجهر هو وأصحابه بالدعاء إلى دين الله، وكان ذلك بعد 3 سنين من النبوة، ولم يبعد منه قومه ولم يردوا عليه حتى ذكر آلهتهم وعابها بكونها حجرا لا تضر ولا تنفع، وقال لهم أبطلتم ملة أبيكم إبراهيم، فأجمعوا على خلافه جهلا وكفرا وعنادا إلا من عصم الله بالإسلام. نعم، إذن بدأ النبي صلى الله عليه وسلم لما نزل على قلبه الشريف فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين، انطلق عليه الصلاة والسلام في دعوة الناس كبيرهم وصغيرهم ذكرهم وأنثاهم بدويهم وحضريهم، وبدأت دعوة النبي عليه الصلاة والسلام شيئا فشيئا تنتشر في أرجاء مكة وتنتشر في أطراف مكة، ودخل الإسلام كثير من القبائل وأسلم الجمع الكبير. قال فاصدع بما تؤمر، الآن ستكون الدعوة جهرية. انطلق النبي صلى الله عليه وسلم يقوم الإعوجاج في العقائد ويقوم الإعوجاج في السلوكيات، يقوم الإعوجاج في الظاهر ويقوم الإعوجاج صلى الله عليه وسلم في الباطن. وهنا تعاظمت عداوة قريش لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وظلوا يرسلون الرسول تلو الرسول إلى قرابات النبي صلى الله عليه وسلم، وتحديدا إلى عمه أبي طالب، لينهاه ويأخذ على يده ويمنعه من الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. واستعملت قريش أسلوبا آخر، وهو تشويه صورة الإسلام، تشويه صورة الإيمان، تشويه صورة هذا الدين الجديد عند القبائل وعند الوافدين إلى مكة. نذكر قصة حصلت. جاء من اليمن رجل اسمه الطفيل ابن عمرو الدوسي من قبيلة دوس من اليمن،
جاء إلى مكة استقبله كفار قريش فقالوا يا طفيل إنك قدمت بلادنا وهذا الرجل الذي بين أظهرنا يعنون رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أعضل بنا فرق جماعتنا وإنما قوله كالسحر. قال اسمع ربك تسمع، إنما قوله كالسحر يفرق بين المرء وأبيه وبين الرجل وزوجه حتى وصل الخوف وتمكن الخوف من قلب الطفيل. ماذا فعل الطفيل؟ جعل كرسفا في أذنيه لما أراد دخول المسجد الحرام، جعل قطنا في أذنيه حتى لا يسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم فيفرق على زعمهم بينه وبين قبيلته، بينه وبين زوجه. قال الطفيل فغدوت إلى رسول الله صلى الله عليه فغدوت إلى المسجد فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قائم يصلي عند الكعبة. قال فقمت قريبا منه فأبى الله إلا أن يسمعني بعض قوله ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. هو الآن مغلق باب الهداية، مغلق باب سماع سيد الكائنات صلى الله عليه وسلم، ومغلق باب سماع الآيات البينات التي نزلت من عند رب البريات على سيد السادات صلى الله عليه وسلم. لكن كتب الله له الهداية في سابق علمه. أنت تريد والله يريد ولا يكون إلا ما الله يريد جل جلاله. قال عبدي لا تدبر لك أمرا فإن أولي التدبير هلك سلم لنا الأمر تجدنا أولى بك منك. فقال وما أعظمها من كلمة فأبى الله إلا أن يسمعني بعض قوله. قال فسمعت كلاما حسنا فقلت في نفسي، حدث نفسه الآن، قال فقلت في نفسي وثقل أمي إني لرجل لبيب شاعر ما يخفى علي الحسن من القبيح فما يمنعني أن أسمع من هذا الرجل ما يقول. قال أنا متمكن من الشعر متمكن من لغة العرب، فإن كان ساحرا حشاه صلى الله عليه وسلم أو غفاكا أو مختلقا حشاه صلى الله عليه وسلم فأنا بملكتي أستطيع أن أميز الغث من السمين والحسن من القبيح. قال فمكث حتى انصرف صلى الله عليه وسلم من عند الكعبة إلى بيته. قال فاتبعته حتى دخل بيته ودخلت عليه فقلت يا محمد إن قومك قالوا لي كذا وكذا للذي قالوا لي فوالله ما بلغوا يخوفونني أمرك حتى سددت أذني بكرسف لئلا أسمع قولك. ثم أبى الله إلا أن يسمعني فسمعت قولا حسنا فاعرض علي أمرك فعرض صلى الله عليه وسلم الإسلام فشرح رب الآلام صدره للإسلام والإيمان فآمن وأسلم ونطق بشهادة الحق بين يدي رسول الصدق صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله ادعو الله أن يجعل لي آية تكون لي عونا عليهم أي على قومه حين يرجع إليهم. قالوا يا رسول الله ادعي لي أن رب يجعل لي آية قد لما رجع اليمن توه بعد حين سأرجع لليمن وأريد أن أدعو قومي فادعوا الله أن يجعل لي آية تعينني تكون لي عونا عليهم فيما أدعوهم إليه. فقال صلى الله عليه وسلم اللهم اجعل له آية. رفع يديه بأبي هو وأمي فقال اللهم اجعل له آية. قال انظر إلى الآية صلي على الحبيب. سيد الفضل بن عمر الدوسي يرجع من مكة في اليمن فلما كان في ثانية في إحدى البراري أو في أحد الجبال أظلم عليه الليل فلم يعد يرى شيئا. وصلت الصورة الآن فظهر نور بين عينيه يضيء له جميع ما تنظر إليه عينه.
نور بين عينيه مثل المصباح. مش يرجع القوم بالنور ويقول لك ممكن هذا صارت في حاجة صح. قال فقلت اللهم في غير وجهي، دعا الله أن يغير النور في موضع آخر، فقال رضي الله تعالى عنه اللهم في غير وجهي فإني أخشى أن يظن أنها مثلة وقعت في وجهي لما فرقت دينهم. قال لو أنا رجعت بالنور في وجهي أو بين عيني إلى قومي سيقولون هذا عيب وتشويه من الله وعقوبة من الله لأنك فرقت ديننا. سبحان الله. فلما دعا تحول النور من بين عينيه إلى رأس صوته، إلى رأس الصوت الذي يضرب به دابته. فكانت طفيل في رحلته إذا رفع الصوت أضاءت له رؤوس الجبال، إذا مده يعني امتد له نور من بين يديه عظيم، إلى أن أقبل على قومه رضي الله تعالى عنهم في اليمن. قال فلما نزل محلة قومه قال أتاني أبي وكان شيخا كبيرا، فقلت إليك عني أبتي، حد الله بينه وبينه، فقلت إليك عني أبتي فلست مني ولست منك. قال ولم يا بني؟ قال أسلمت وتابعت دين محمد صلى الله عليه وسلم. قال أبي ديني دينك، قال ديني دينك. فاغتسل وطهر ثيابه ثم جاء فعرضت عليه الإسلام فأسلم. فورا استجابة سبحان الله. وكل واحد كيفاش يا رب يستخدمه. فما واحد يأتي بالنور والضياء بالكتاب العظيم وسنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم إلى أهل بيته فيشرح الله صدورهم للخير يستخدمه لهدايتهم. وأشخاص يأتون ببعض الأفكار المنحرفة في الدين أو في الدنيا فيخرج آباءهم وأمهاتهم أزواجهم وأبنائهم عن الصراط المستقيم. نعوذ بالله من النيران والجحيم، نعوذ بالله من سوء الخواتيم في الأقوال والأعمال والنيات. قال ثم أتتني صاحبتي يعني زوجتي فقلت لها إليك عني فلست مني ولست منك. قالت ولما بأبي أنت وأمي؟ قال رضي الله تعالى عنه فرق بيني وبينك الإسلام، فرق بيني وبينك الإسلام. قالت ديني هو دينك فأسلمت. شرح الله صدر زوجته للإسلام. قال رحمه الله تعالى ورضي الله تعالى عنه ثم دعوت دوسا للإسلام فأبطأوا علي، فأبطأوا. أخذ إسلام القبيلة مدة. النبي صلى الله عليه وسلم خرج هاجر للمدينة المنورة وكان في غزوة، كان صلى الله عليه وسلم في غزوة خيبر. رجع صلى الله عليه وسلم ووجد مجموعة من الخيام والبيوت قد ضربت حول المدينة. من هؤلاء؟ قال هذه قبيلة دوس جاءت عن بكرة أبيها مسلمة، جاءت عن بكرة أبيها. ظل داعيا غريبا في قومه يدعو إلى الله تبارك وتعالى، ما توانى وما قصر بالحرص بالجد والاجتهاد أن يشرح الله صدور قومه للإسلام. هذا لون من ألوان المعاداة لرسول الله صلى الله عليه وسلم بتشويه دعوته في أعين وفي قلوب ومسامع المقبلين عليه صلى الله عليه وسلم. وكان صلى الله عليه وسلم مرة يطوف حول البيت، أو لما كان صلى الله عليه وسلم يريد أن يطوف بالبيت تآمر وتغامز عليه أهل الشرك، فلما قدم البيت استلم الركن يعني الحجر الأسود. وهذه سنة إذا أكرمنا الباري جل جلاله نسأله ذلك بجاه نبيه صلى الله عليه وسلم أن نزور بيته الحرام وسيد الأنام صلى الله عليه وسلم. لما تدخل للمسجد النبوي للمسجد الحرام لبيت الله تبارك وتعالى الحرام في مكة المكرمة سنة أن تقبل الحجر الأسود فور دخولك. أول شيء تبدأ به
تقبيل الحجر الأسود سنة في الشوط الأول. في الأشواط الستة مستحب، في كل شوط تستلمه استحبابا بالفم من غير تصويت إن قدرت، فإن عجزت تلتمسه باليد ثم تضعها على فيك من غير تصويت، إن عجزت بعكازك أو عصاك أو عود، فإن عجزت أشرت له مع التكبير استحبابا. فكان صلى الله عليه وسلم يريد أن يطوف بالبيت، أول ما بدأ به عليه الصلاة والسلام أن استلم الحجر، وشرع القوم في غمزه صلى الله عليه وسلم ورمي الكلام البذيء له، والنبي صابر عليه الصلاة والسلام محتسب. عرف ذلك في وجهه الشريف فقد تغير لونه بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم. طاف الأولى فغمزوه، وطاف الثانية فغمزوه، وطاف الثالثة فغمزوه. في بعد الطواف الثالث وقف بأبي هو وأمي وقال: أتسمعون يا معشر قريش؟ الآن كما يقولوا بالتونسي كثروها. قال: أتسمعون يا معشر قريش؟ أما والذي نفسي بيده لقد جئتكم بالذبح. إنما هي مسألة أيام أو سنوات معدودة، وتنزل آيات الجهاد وتدفعون ثمن الإذاية غالية. أما والذي نفسي بيده لقد جئتكم بالذبح. شفت الكلمة دي؟ أصابت القوم في مقتل، أصابت القوم في مقتل فسكت الجميع، حتى أن أشد رجل فيهم قال: امضي يا محمد فما عهدناك جهولا. هو كمل الطوف بتاعك هروح كده، ما عادش نحكي معك معايا ولا؟ قالوا: أكمل الطواف. جاء شقي القوم أبي ابن خلف يحمل معه عظما باليا ثم فته بيديه، فتفته بالتونسي، عظم بالي فتفته بيديه. وسيدنا قعد صلى الله عليه وسلم مع الصحابة فقال: يا محمد، تزعم أن الله يبعث هذا بعدما أرم؟ قالوا: تزعم الآن أن الله سيبعث من في القبور؟ تزعم أمر العظم لدينا، تزعم أن الله سيعيده. الآن فت العظم ونفخ فيه وقال هذه القول. فقال صلى الله عليه وسلم: نعم أنا أقول ذلك، يبعثه الله وإياك بعدما تكونان هكذا ويدخلك النار. بعد ما تكون عظامك هكذا تبعث أنت وهذا العظم ثم يدخلك الله النار. فأنزل الله تبارك وتعالى في أواخر سورة ياسين هذا الموقف. قال: وضرب لنا مثلا ونسي خلقه، قال: من يحيي العظام وهي رميم. استغرب. ماذا قال سبحانه؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم جل جلاله. نزلت فيه أبي ابن خلف لعنه الله تبارك وتعالى. واستمر المسلسل وحلقات إذاية النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. وأظهرت قريش العداوة له ولأصحابه عليه السلام، وحجب عليه عمه أبو طالب، ومنع الله رسوله به وببني هاشم وبني عبد المطلب. واجتمعت قريش إلى أبي طالب يريدون بالنبي صلى الله عليه وسلم سوءا، فقال أبو طالب: حين تروح الإبل فإن حلت ناقة إلى غير فصيلها دفعته إليكم. وصلت السورة الآن: إن وجدتم ناقة تحن على غير فصيلها، الفصيل هو ولد الناقة، فالآن افعلوا ما شئتم. فهل تنتظرون مني أن لا أحن على ولدي وابن أخي الذي ربيته صغيرا صلى الله عليه وسلم، وكان سبب خير لي ولعائلتي كما ذكرنا في الدرس السابق؟ ألحوا على أبي طالب كثيرا. الرسول تلو الرسول، البعثة تلو البعثة، البعثة تلو البعثة، يطلبون
النبي صلى الله عليه وسلم عن دعوته. مشوا إلى أبي طالب مرة فقالوا: إنا قد استنهيناك من ابن أخيك فلم تنهه عنا، وإن والله لنصبر على هذا من شتم أبائنا وتسفيه أحلامنا وعيب آلهتنا حتى تكفه عنا أو ننازله وإياك على ذلك. يا إحنا يا هو، يا إما تكف أو سنحاربك أنت وابن أخيك. وفعلا فعلوا ذلك كما سنعلم بعد حين. بعث أبو طالب بعد كثرة الرسل الآن، بعث أبو طالب ينادي برسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء الحبيب صلى على الحبيب. خاف العم على ابن أخيه وألحوا عليه وهددوه مرة تلو مرة. جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا ابن أخي، إن قومك قد جاءوني فقالوا لي كذا وكذا، ولا تحملني من الأمر ما لا أطيق. قال: فظن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قد بدا لعمه فيه بدا أنه خاذله ومسلمه. ظن بهذا القول لا قدرة لي ولا طاقة لي على ما يهددون ويقولون. فظن النبي صلى الله عليه وسلم أن عمه قد ضعف وأنه سيخذله ويسلمه لأهل الكفر، فقال قولته الشهيرة صلى الله عليه وسلم: يا عم، والله لو وضعوا الشمس في يميني والقمر في يساري على أن أترك هذا الأمر حتى يظهره الله أو أهلك فيه ما تركته. إما أن تتم دعوة الله ويصل هذا الكتاب العظيم وهذا الهدي القويم إلى أقصى بلاد الله، أو أموت. إما أن تصل الدعوة أو أموت، لن أتنازل عنها. عند ذلك واستعبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي امتلأت عيناه بالدموع ونزلت على خده صلى الله عليه وسلم بعد هذه القول. ثم ولى، قال الكلمة ذي وكاسدنا وولى ذهب. فلما ولى ناداه عمه قال: أقبل يا ابن أخي. فأقبل صلى الله عليه وسلم فقال: اذهب يا ابن أخي فقل ما أحببت فوالله لا أسلمك لشيء أبدا. استمر الآن في الدعوة ولا تخشى شيئا. وحين انطلق صلى الله عليه وسلم بشحنة عظيمة يدعو الناس إلى دين الله تبارك وتعالى، قال أبو طالب بعد أن جاءه أهل الكفر: والله لن يصل إليك بجمعهم. وأنشد مخاطبا له عليه السلام ومسليا: والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى موسد في التراب دفينا، فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة، وابشر وقر بذاك منك عيونا، ودعوتني وذكرت أنك ناصحي، ولقد صدقت وكنت ثم أمينا. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. وعرضت دينا لا محالة أنه من خير أديان البرية دينا، لولا الملامة أو حذاري سبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. وكفى الله نبيه شر قريش ورد كيدهم في نحرهم، ولكن أخذوا يعذبون من آمن بالله منهم. وكان صلى الله عليه وسلم يطوف على الناس في منازلهم ويقول: إن الله يأمركم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا. ولما أعيت قريشا الحيلة وعدم القدرة على معارضة ما جاءهم به صلى الله عليه وسلم، اجتمعوا للتأمل في أمره عليه السلام وكيف ولدهم، ومن عرفوا حاله في الصغر والكبر أتى بما لا يعرفه الآباء والأجداد ولا الأبناء والأحفاد، فرماه المغيرة بالسحر ورماه غيره بالشعر، وقال كثير منهم إنه مجنون وكاهن. نعم، نسبوه للسحر، نسبوه للكهانة، نسبوه للجنون صلى الله عليه وسلم، وهو مبرأ من وصمة العار صلى الله عليه وسلم. ولا بد للمغلوب من بارد العذر، ما أعظمها من كلمة.
لا بد للمغلوب من بارد العذر، من عذر بارد لا يقوم ولا ينتهض حجة أمام الحق. وهذا ما تلاحظونه في أيامنا هذه، نسأل الله أن ينصر دينه. قال وإلا فمن يثافل أي يدافع الناس على مطالعة شريعته 13 قرنا، ويأخذهم العجب كلما وقفوا على شيء من مقاله كيف يقال فيه تلك العبارات التي تشف عن العجز والغلب والحسد بل والجنون. قطعا هذا الواحد يعارض شرع رسول الله صلى الله عليه وسلم، طلاب علم وحفاظ قرآن ومشتغلين بالعلم وعباقرة أذعنت لهذا الشرع الحنيف، أذعنت لكتاب ربنا ولهدي نبينا صلى الله عليه وسلم. لا شك أن من عانده في عقله شيء، في عقله شيء قطع، إما أن يكون حسودا أو إما أن يكون معاندا أو ذا مصلحة أو ذا جنون، نسأل الله السلامة. نعم، لأن من يقول لأعقل الناس إنه مجنون رماه الناس بالجنون قطعا. فلما صارت غزوة عمورية، هذه مش مذكورة في سيرة لكن مذكورة في التاريخ، لما أراد المسلمون أن يفتحوا عمورية في شرق تركيا، فاستصعب الفتح على أهل الإسلام. كانت حصون قوية، كانت حصونهم قوية. الآن الحصون عالية وقوية والكفار يرمون المسلمين تحتهم بالنبال، فأثخلوا فيهم. في إحدى الأيام في المعركة المسلمين حاصمين لن يتحركوا حتى يفتحوها. تعرفين القصة لما استصعب في فتح مصر استصعب عليهم حسن، النهار الأول فتحوا ما تفتحش، النهار الثاني فتحوا ما تفتحش، النهار الرابع قال المسلمون انظروا، قال أمير المسلمين انظروا قد قصرتم في السنن أنتم، فما سنن ناقصة. إذا تأخر الفتح فاعلم أنك قد أخللت بالدين، قصرت في الدين. تثبت الصحابة والتابعون في السنن. شنو سنن ناقصة؟ الوقت نصلي وعنا اللحية وعنا رجلين أمورنا واضحة، عنا سبحة، عنا معايا ولا صلوا على الرسول، نعمل مولد على واحد معايا. فقالوا نسينا سنة السواك، سنة السواك. أي خذوا على الصباح الصحابة كلها أخذوا أغصان تاع الشجر وبدأوا يسوقوا. الكفار ايش قالوا؟ قالوا لا ما ضيف سنهم شكلونا. الناس كلها ولت وفتح الحسن بحمد الله تبارك وتعالى. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمر. بس أنت شد في سيدنا صلى الله عليه وسلم. في فتح عمورية استصعب الفتح، في يوم من الأيام صعد أحد الكفار على الحصن وشتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. شفت، شتم رسول. كانت بداية النهاية وكانت بداية الفتح. أحد الجنود سمعه، تعرف المعركة صراخ وعويل وأيادي مقطوعة ودماء وصهيل خيول وشد من غاد ويجي من هنا وشد ذاك من هنا، فسمعه. بين الجندي وبين السور مسافة عظيمة شخشق. فلما أخذ النبل ورماه، النبل قطعا لن يصل، فهو رمى النبل في الهواء، النبل صعد هكذا، صعد مشى هكذا، والسور مازال غادي تدخل الباب بتاع وعمل هكذا. رآه جنود الإسلام بعد أن تنكس رفع حتى أصاب الكافر في رقبته. عمل ما تصير هذه، ويبدأ هابط ويطلع، وأصابه فيه ثم سقط قتيلا. وبدأ فتح الحصن، وهو يومها فتح حصن عمورية. سبحان الله. فانصر نبيك ينصرك الله، إن تنصر الله يا رب. هو رب السماوات والأرض، هل يتوقع أن الله يغلب؟ لا. إيش يعني إن تنصر الله؟ تنصر رسول الله، تنصر كتاب الله، تنصر هدي رسول الله، تنصر شريعة الرحمن، دين الرحمن سبحانه وتعالى، تنصر الأوامر امتثالا والنواهي اجتنابا. فهمنا الآن؟ إن تنصروا الله ينصركم، مش آخر ويثبت أقدامنا. نسأل الله أن ينصرنا ويثبت أقدامنا. اللهم انصرنا بالإسلام وانصر الإسلام بنا. اللهم يا رب أحينا بالسنة وأحيي السنة بنا بجاه صاحب السنة صلى الله عليه
وسلم. ويا قاتل الله الحسد والجهل، هذا دعاء من سيد حسين بالخوجة رحمه الله تعالى على الحسد والجهل. هو نشوفها احنا قدام عينينا، شوفها مش فاهم، نشوفها لا يتبعون الحق إما حسدا من عند أنفسهم وإما جهلا. ما تسمعونه من سب لأهل القرآن ولأهل السنة وعلماء المسلمين ما هو إلا حسد في قلوب الأصاغر وجهل في عقول السفهاء. فلا تلقي الهمبال، فاشتغل بتلاوة كتاب رب العالمين وحفظ كتاب رب العالمين والصلاة على سيد المرسلين وإحياء سنن إمام النبيين ودرة تاج الأصفياء والمقربين صلى الله عليه وسلم. قال رحمه الله: ويا قاتل الله الحسد والجهل. نعم. ويا قاتل الله الحسد والجهل، كيف يذهبان بصاحبهما إلى التكلم بما لا يعقل؟ فأي شيء تنكره العقلاء من شريعته صلى الله عليه وسلم حتى يرمى بالجنون؟ أقوله لهم لا تعبدوا حجرا بل اعبدوا الله الذي خلقكم وصوركم في الأرحام من ماء مهين. فيا عباد الله، من المجنون؟ من صنع حجرا بيده ثم يعبده، أو من قال اعبد من خلقك؟ ومن أنقذ الناس من الظلم والقتل وحرم عليهم الإشراك بالله وأتاهم بمكارم الأخلاق؟ كلا بل لا يقال له إلا جوزيت عنا خيرا يا أرجح الناس عقلا حين تختبر. صلى الله عليه وسلم. نعم. إسلام أسد الله حمزة رضي الله عنه. أيوة سيدنا ومولانا حمزة ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف عم رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخوه من الرضاعة، لأن سيدنا صلى الله عليه وسلم كما مر معنا رضع مع سيدنا حمزة عند السيدة من؟ ثويبة رضي الله تعالى عنها، فهو عم رسول الله وأخوه من الرضاعة. أسلم رضي الله تعالى عنه كما سنعلم الآن في السنة الثانية لبعثة النبي صلى الله عليه وسلم، وتوفي مقتولا شهيدا سيد الشهداء حمزة كما قال صلى الله عليه وسلم في السنة الثالثة للهجرة في غزوة أحد، كما سيأتي معنا تفصيلا في مقتل سيدنا حمزة بالتفصيل إن شاء الله تعالى. سنبين الآيات النازلة في غضب رسول الله صلى الله عليه وسلم يومها لما أراد أن يقتل 70 رجلا من قريش فداء لحمزة وحده. ولما وجد النبي صلى الله عليه وسلم الأم تبكي على ابنها وزوجها تبكي على زوجها والأخت تبكي على أخيها وحمزة مفتوح البطن رضي الله تعالى عنه وقد نزعت كبده ولم يبكه أحد من النساء، فحزن صلى الله عليه وسلم وقال: أما حمزة فلا بواكي له. فلما سمع ابن الخطاب رضي الله تعالى عنه سيدنا عمر صاح في النسوة قال: ويحكن ابكينا حمزة، كل واحد سيب به ورجله وجي تبكي على حمزة. مراعاة قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم ومراعاة حزن رسول الله صلى الله عليه وسلم أولى من مراعاتكم أنفسكن، من مراعاتكن أنفسكن، سنتكلم عنها إن شاء الله تعالى تفصيلا رضي الله تعالى عنه وأرضاه. قال: وفي أثناء معارضة قريش واحتدام أمرهم هدى الله حمزة بن عبد المطلب عم رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الإسلام، وأعز بإسلامه جانب نبيه، وقل أذى قريش عن المسلمين، وفرح صلى الله عليه وسلم بإسلامه، وهو الذي لقبه بأسد الله لأنه أعتى فتى في قريش. وقال حمزة رضي الله عنه حين أسلم: حمدت الله حين هدى فؤادي إلى الإسلام والدين الحنيف، لدين جاء من رب عزيز خبير بالعباد بهم لطيف، إذا تليت رسائله علينا تحدر دمع ذي اللب الحصيف، رسائل جاء أحمد من هداها بآيات مبينة الحروف، وأحمد المصطفى فينا مطاع فلا تغشوه بالقول العنيف، فلا والله نسلمه لقوم ولما نقضي فيهم بالسيوف. سيدنا حمزة رضي الله تعالى عنه كان معروفا بالصيد والقنص. كان النبي صلى الله عليه وسلم يمر قريبا من الصفا، سيدنا متعدي صلى الله عليه وسلم وأبو جهل معه مجموعة من القوم
سب رسول الله وشتم رسول الله وقال فيه قولا قبيحا. النبي نظر إليه وما كلمه ومضى إلى بيته. كانت هناك جارية صغيرة تسمع هذا الموقف. سيدنا حمزة كان يصطاد في شعاب مكة وحول مكة، البرارة قريبا مكة، مروع من المصيد. كان من عادة حمزة أنه لما يرجع من الصيد يذهب إلى نوادي مكة، مجتمعات مكة، كأماكن جلوس أشراف مكة، ويسلم عليهم ويفشي عليهم السلام. سلم على القوم، ولما هم بالرجوع التقى قابلته جارية فقالت يا حمزة: قال أبو جهل في ابن أخيك كذا وكذا وكذا. فغضب حمزة ولم يكن حينها مسلما. رجع من حيث كان وخلع قوسه وضرب أبا جهل على رأسه فشجه وسال منه الدم. قال: تقول في ابن أخي ما تقول وأنا أقول ما يقول وأنا على دينه، ردها علي إن استطعت. رجع ضربة وردها علي إن استطعت. قام رجال من بني مخزوم يريدون أن يقعوا في حمزة، غاروا لأبي جهل فقال: على رزقكم لا تكلموه، على رزقكم لا تكلموه، وكان حضن في باله سينسفنا نسفا، لا تكلموه اتركوه. ذهب سيدنا حمزة رضي الله تعالى عنه وقال تلك الكلمة غيرة على ابن أخيه. هو أراد أن ينصر النبي صلى الله عليه وسلم، لكنها كان سببا في إسلامه، وأراد أن يدوس عليه وعلى مشاعره نصرة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. هو لم يكن قبلها مسلما. رجع حمزة رضي الله تعالى عنه إلى بيته وبدأت وساوس الشيطان. فقال الشيطان: أنت سيد قريش، اتبعت هذا الصابئ يقول سيدنا صلى الله عليه وسلم، يقصدون النبي صلى الله عليه وسلم، وتركت دين آبائك، للموت كان خيرا لك مما صنعت. الموت خير لك مما صنعت. هذا الشيطان طبعا. فبات سيدنا حمزة بأشد ليلة باتها في حياته يتقلب، ودعا الله إن كان هذا الأمر الذي هو فيه الآن صدق أن يثبته فيه، وإن كان غير ذلك فليبعده عنه ويبين له آية. بعد أن شرقت الشمس ذهب فورا إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم، أخبره بالأمر وقال: حدثني يا ابن أخي فإني أشتاق إلى حديثك، فإني أشتاق إلى حديثك. أخبره النبي صلى الله عليه وسلم بدعوة الحق، أنه رسول الحق المبعوث من عند الحق جل جلاله، أنه هو الذي جاء بصدق وصدق به صلى الله عليه وسلم، يدعو إلى كذا وينهى عن كذا. فقال حمزة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. وقال: أظهر دينك يا ابن أخي. قال: أظهر دينك يا ابن أخي ولا تبالي بما أصابك. ما عايز تخمم في حد شيء. أظهر دينك يا ابن أخي ولا تبالي بما أصابك. فوالله ما أظلت السماء بأحب إلي مما أنا فيه الآن. شفت السماء وما أظلت السماء أحقر عندي ولا ألتفت إليها بما أنعمني الله تبارك وتعالى من هذا الدين القويم. يشاء العزيز القدير أن يعضد الإسلام برجل وأسد من أسود الله عبر التاريخ بعد إسلام حمزة بأيام قلائل. يسلم بعد إسلام حمزة سيدنا عمر ب3 أيام. وحين خرجت أول بين ظفرين مظاهرة في شعاب مكة بعد إسلام عمر، خرج المسلمون متكاتفون في جماعة وفي جمهرة مهللين مكبرين مسبحين
فيهم أسد الله حمزة، وفيهم عمر الفاروق رضي الله تعالى عنه وأرضاه كما سنسمع بعده. قال ولما رأى كفار قريش أن أشرافهم وصناديدهم يدخلون في دين الإسلام أفواجا خافوا من اضمحلال ما وجدوا عليه آباءهم وذهاب خرافاتهم أدراج الرياح، سألوا منه صلى الله عليه وسلم أن يأخذ منهم ما يريده، وقالوا له: إن كنت تطلب الشرف فينا فنحن نجعلك سيدنا، وإن كنت تريد ملكا ملكناك علينا، وإن اعتراك جنون بذلنا أموالا في طلب الطب لك. فقال صلى الله عليه وسلم: ما بما تقولون، ولكن الله بعثني إليكم رسولا وأنزل علي كتابا وأمرني أن أكون لكم بشيرا ونذيرا، فبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم، فإن تقبلوا مني ما جئتكم به فهو حظكم في الدنيا والآخرة، وإن تردوا علي أصبر لأمر الله حتى يحكم الله بيني وبينكم. وأبت قريش إلا الاستمرار على العماية والكفر والعناد، وأخذوا يعملون الحيلة لإطفاء نور الله، ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. فذهبوا إلى أحبار اليهود وسألوهم عن أمر النبي صلى الله عليه وسلم، فقال لهم الأحبار: اختبروه واسألوه عن الروح وعن ذي القرنين وعن أصحاب الكهف. فأجابهم صلى الله عليه وسلم بما قصه الله في القرآن: وبهت الذي كفر من قريش ومن سيأتي معنا الكلام عن الروح والقرنين وهل الكهف في محله إن شاء الله تبارك وتعالى. الآن الحرب في أوجها وأشدها على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جاء الأمر من الله تبارك وتعالى بالجهر بالدعوة ودعوة الناس إلى الحق ودين الحق. هنا عندنا الآن عنصر مقوي للدعوة إلى الله تبارك وتعالى، عنصران مقويان للدعوة إلى الله تبارك وتعالى: حماية أبي طالب لابن أخيه سيدنا مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. العنصر الثاني: إسلام شريف من شرفاء القوم وعظيم من علماء القوم وأسد من أسود الله وسيف من سيوف الله سيدنا حمزة رضي الله تعالى عنه. سيأتي الآن العارض الثالث للإسلام. قال: إسلام عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه، حبيب المؤمنين وعدو الشياطين. قال: ثم أسلم عمر بن الخطاب. ثم أسلم عمر بن الخطاب ببركة دعائه صلى الله عليه وسلم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه تعالى قال: ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر، ولكن ماذا يصنع رجل أو رجلان أو ثلاثة، والكفر يعد أهله بالآلاف، ولهذا اضطر الضعاف. نعم. الآن سيدنا عمر لا زال على الكفر، متفقين؟ صلى الحبيب صلى الله عليه وسلم، ولا زال معادي للنبي صلى الله عليه وسلم، وأشراف القوم ضد النبي صلى الله عليه وسلم. سيحاصرون رسول الله بعد حين 3 سنوات. سيحاصرون نبيكم صلى الله عليه وسلم قداش من عام؟ 3 سنوات. لا يبيعون من المؤمنين ولا يشترون، لا يتزوجون من المؤمنين ولا يزوجوهم. حصار في شعب أبي طالب. سيدنا عمر كبقية القوم لا يؤمن بالله ولا برسوله صلى الله عليه وسلم. غضب يوما فأراد أن يقتل النبي صلى الله عليه وسلم. هو ماشي سيدنا صلى الله عليه وسلم ولقي رجلا من بني زهرة، من قبيلة بني زهرة. الراجل شاف سيدنا عمر وجهه أحمر ونوع الشر، فقال: أين تعمد ابن الخطاب؟ وين ماشي؟ قال: أريد أن أقتل محمدا. هذاك الرجل من بني زهرة صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. وسيدنا عمر ماشي سيدنا ولا لا؟ وحكى من باب تدفع أشد ضررين بأخفيهم. ما قاعدة في الأصول، الصحابة أصوليون خاطر بقياتهم. شو يقول لك الصحابة؟ يقول لك: انقلوا هنا أختكم ورجلها مؤمنين يقتلهم هما ويبعد على سيدنا صلى الله عليه وسلم. قال الرجل: أين تعمد ابن الخطاب؟ قال: أريد أن أقتل محمدا. الآن سيستعمل الحنكة. فقال: وكيف تأمن من بني هاشم وبني زهرة إن قتلت محمدا؟ كيف تأمن من أعمامه بنو هاشم ومن أخواله من بني
زهرة. فقال عمر: ما أراك إلا قد صبأت وتركت دين أبائك. قالوا: تيجي نشوف في ريحة أنك مسلم. الآن مش يسلكنا الصحابة. قال: أفلا أدلك على ما هو أعجب من ذلك؟ قال: تعجب لين أسلمت. قال: أفلا أدلك على أعجب من ذلك؟ قال: ما هو؟ قال: أختك وختنك. الختن هو زوج الأخت. قال: أختك وختنك قد صبوا وتركا دينك الذي أنت عليه. وسيدنا عمر هنا تعاطفت. قال: كان ماشي رسول الله وشيء في داري. لا إله إلا الله. فمشى عمر ذامرا أي متوعدا حتى أتاهما وعندهما رجل من المهاجرين يقال له الخباب ابن الأرض رضي الله تعالى عنه. دقدق على الباب، طرق الباب بقوة. سيدنا عمر تصور، طرق الباب بقوة. سيدنا الخباب مع سيدنا شكون؟ سعيد بن زيد أحد 10 المبشرين بالجنة، ومع فاطمة بنت الخطاب زوجته أخت سيدنا عمر ثلاثة، يكرر معهم القرآن، يحفظهم القرآن، يعرض عليهم القرآن. طرق عمر الباب بقوة. الخباب طرق شيء فيه. شوف شيعمل الخباب في الوقت ده. طرق عمر رضي الله تعالى عنه في فورة الغضب الباب، فلما سمع الخباب رضي الله تعالى عنه حسه توارى، خبأوه في خلف البيت. ثم دخل عليهما فقال: ما هذه الهينمة التي سمعتها عندكم؟ ما هذا الصوت الذي سمعته عندكم وأنا أطرق الباب؟ فقال له ختنه: أرأيت يا عمر إن كان الحق في غير دينك؟ قالوا: أرأيت الحق؟ يصير سؤال عادي، هو يصير سؤال عادي. قال: أرأيت الحق في غير دينك؟ فوثب عليه عمر يضربه. وثب عليه عمر يضربه ووطئه وطئا شديدا. الآن تدخل سيدة فاطمة بنت الخطاب تدافع عن زوجها، فدفعته عن زوجها فلطمها لطمة أدمى منها وجهها. رجع أخته ضربه فأدمى منها وجهها. فقالت في حالة الغضب: يا عمر إن كان الحق في غير دينك فإني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. من الآخر يعني. فلما يئس عمر وسمع تلك الصدعة بالحق والشدة بالحق فقال: أعطوني الكتاب. أعطوني الكتاب اللي كنت تقرأ فيه. وكان عمر رضي الله تعالى عنه يقرأ الكتب، كان يقرأ ويكتب، وكان عمر يقرأ الكتب. فقالت أخته: إنك رجس ولا يمسه إلا المطهرون، فقم واغتسل أو توضأ. قام عمر وهذه بداية الهداية. فقام خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه نبينا صلى الله عليه وسلم: لو كان نبي بعدي لكنت أنت يا عمر. وقال صلى الله عليه وسلم: وإن يكن في أمتي محدثون فمنهم عمر، من أهل الكشف رضي الله تعالى عنه. لما ذهب سيدنا سارية إلى نهاوند في بلاد فارس، بينه وبين عمر مسيرة أكثر من شهر. سيدنا عمر يخطب على المنبر ثم توقف عن الخطبة وقال: يا ساري الجبل يا ساري الجبل، من استرعى الذئب ظلم. كلمة. الصحابة قاعدين، قال لك سيدنا عمر: الله أكبر، شو دخل يدي في يدي؟ فقال سيدنا علي: قال أمير المؤمنين إذا دخل يعرف كيف يخرج. وظل الصحابة في حيرة إلى أن جاء رسول سارية بعد شهر وأخبرهم بالقصة. ما هي القصة؟ قال: كنا سندخل بين جبلين والعدو قد أعد كمينا من على الجبلين، لو دخلنا كنا بين كفتي كماشة وجاءتنا السهام. فسمع سارية صوت عمر من بيت القدس أكثر من شهر يقول له: يا ساري الجبل يا ساري الجبل، من استرعى الذئب، من جعل الذئب يحوم حول الغنم، من استرعى الذئب ظلم. عمرك ما تخلي الذئب يرعى بالغنم، يدور حول الغنم.
ففهم أن العدو سيحيط بهم لو دخلوا بين الجبلين، فالتف ساريته وأثخن في العدو فكبر الناس. هذا الدخل والخرج قسمنا عمر. فهنيئا للسان قالها بنور الله، وهنيئا لأذن سمعتها بنور الله. هذا سيدنا عمر لو رآه الشيطان في جب أو في فج لسلك فجا آخر. لذلك هو حبيب المؤمنين وعدو من شادي. من رأيته يبغض سيدنا عمر يساوي شيطان، يساوي من؟ إذا رأى كشيطان في فج لسلك فجا آخر. وأنتم تعرفون كثير من الأقوام يبغضون سيدنا عمر لأنهم شياطين بشهادة النبي صلى الله عليه وسلم. فكانت بداية الهداية. فقام عمر فتوضأ، ثم أخذ الكتاب فقرأ آيات وما أعظمها من آيات طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الآيات في سورة طه حتى انتهى إلى قوله تبارك وتعالى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. فقال عمر دلوني على محمد صلى الله عليه وسلم. فلما سمع خباب قول عمر خرج من البيت فقال، وكان متخبي خباب رضي الله تعالى عنه، فقال أبشر يا عمر فإني أرجو أن تكون دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة الخميس اللي فات تقول مساء كده دعوة اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب أو عمرو بن هشام، واحد منهم، عمرو بن هشام أبو جهل أو عمر بن الخطاب. فاستجاب الله له في عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. قال ورسول الله صلى الله عليه وسلم في الدار التي في أصل الصفا، وسيدنا في دار أرقم ابن أبي الأرقم في الصفا، في جبل الصفا، في أصل الصفا، في أسفل الصفا. مشى سيدنا عمر لقطة قبل. فلما رأى حمزة وجل القوم من عمر، سيدنا مع الصحابة قلت 30-40 واحد كده مع سيدنا عمر دقدق على الباب. تصور انت ان شاء الله خير. فلما رأى سيدنا حمزة، قلت كان أسلم من 3 أيام التالي ولا 4 أيام التالي، فلما رأى وجل القوم من عمر قال حمزة نعم فهذا عمر، فإن يرد الله به خيرا يسلم ويتبع النبي صلى الله عليه وسلم. يعني هو جاء وجاب الروح. فإن يرد الله به خيرا يسلم ويتبع النبي صلى الله عليه وسلم، أو يرد غير ذلك يكون قتله علينا هينا. أنا معكم وانتم فوق 30 واحد نقتله والسلام عليكم. لو يريد غير ذلك، يريد أن يمس شعر من نبينا صلى الله عليه وسلم، فالموت أقرب له من شعرات رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال ورسول الله داخل يوحى إليه، وسيدنا قاعد الداخل يوحى ينزل عليه وحي، وهم قاعدين يحكيوا وتوصحوا. قال فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتى عمر فأخذ بمجامع ثوبه وحمائل السيف وقال أما أنت منتهن يا عمر حتى ينزل الله بك من الخزي والنكال ما أنزل بالوليد بن المغيرة؟ اللهم هذا عمر بن الخطاب، اللهم أعز الدين بعمر بن الخطاب. فقال عمر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك رسول الله. الصحابة يخمنون كيف يحرسون النبي صلى الله عليه وسلم. وسيدنا لما انتهى من الوحي خرج إليه بمفرده لا يكلمه أحد. أخذ صلى الله عليه وسلم بثيابه وهزه هزة عظيمة صلى الله عليه وسلم. في بعض الروايات تقول برك عمر على ركبتيه، لما حرك سيدنا برك على ركبتيه ونطق بشهادة الحق. ومن حينها قال سيدنا ومولانا عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ما زلنا أعزة
منذ أسلم عمر. لذلك جاء في بعض الروايات: يتشكل الإسلام أيها الأحبة يوم القيامة في صورة رجل، ويطوف بين أهل المحشر ملايين ومليارات من الناس، يطوف بين الناس يبحث عن رجل. فلما يرى عمر بن الخطاب يأخذ الإسلام بيده ويقول: كنت غريبا حتى أعزني هذا، كنت غريبا حتى أعزني هذا. رضي الله عن سيدنا مولانا عمر بن الخطاب وعن جميع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن ماذا يصنع رجل أو رجلان أو ثلاثة والكفر يعد أهله بالآلاف؟ ولهذا اضطر ضعاف الحال من المسلمين إلى الهجرة للحبشة. نعم، لما اشتدت الأذية الآن والحرب متواصلة، هناك ضعاف من المؤمنين لا يستطيعون الصبر على الأذية، ومن باب الحنكة والحكمة والسياسة الشرعية أمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرتحلوا إلى أرض الحبشة. فأمرهم عليه الصلاة والسلام، قال: إن بالحبشة ملكا لا يظلم عنده أحد. وشهد له النبي صلى الله عليه وسلم بالعدل، وكان نصرانيا. النجاشي هذا كان أبوه ملك القوم، والنجاشي هو لقب للملك. كما تقول أنت قيصر، مش اسمه قيصر، هو ليس اسم علم. قيصر هذا لقب لملك الروم. كسرى ليس باسم، هو لقب لملوك فارس. النجاشي أيضا لقب لملوك أرض الحبشة، لكن اسمه أصمحة الحبشي. شهد له نبينا صلى الله عليه وسلم بالإسلام، وكما قلنا كان أبوه ملكا. انقلب عليه أخوه. إذن أبوه أصمحة لم يكن عنده إلا غلام واحد، لم يكن عنده إلا غلام اللي هو أصمحة. وأخوه وعمه أصمحة عنده 12 من الأولاد. فقلب الأمر وأدبر استقبل من أمره واستدبر، ورأى مع أقوامه وأنصاره أن ينقلبوا على الملك، على أبي أصمحة. فعلا انقلبوا عليه وقتلوه، انقلبوا عليه وقتلوا، وأصبح الملك عم أصمح. بعد مدة أراد العم أن يتخلص من ابن أخيه، أراد العم أن يتخلص من ابن أخيه، فباعه سبحان الله، أنزل الله به عذابه فقتله بعد تلك الصفقة. وكان أولاد العم سفهاء الأحلام، ولد عمه كانوا سفهاء، لا ترى لهم الحبشان ولا فيهم خيرا في الرئاسة والملك. فتشاور أهل الحبشة، قال: لأن مات الملك أخذه الله، وأولاده 12 لا خير فيهم، لا ترجى منهم سياسة ولا حكمة ولا يحسنون إدارة الدولة. فقلبوا أمورهم واستقبلوا أمورهم واستدبروا، ورأوا أن يرجعوا ابن الملك الأول أصمح ويؤمروه عليه. فعلا أدركوا المشتري ودفعوا له ثمن أصمحة، وملكوا أصمحة، وصار ملك الحبشة، وصار أمير البلاد وسلطان البلاد، يحكم فيهم بالعدل والقسط. وصلت أيها الأحبة في درسنا المقبل إن شاء الله تعالى سنذكر هجرة الحبشة الأولى اللي فيها 12 رجلا و6 نساء، والهجرة الحبشة الثانية اللي فيها 83 رجل و18 امرأة. نتكلم كيف أرسلت قريش عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قبل إسلامه مع رجل آخر معه ليرجعوا بالمؤمنين. سنذكر القصة بتمامها إن شاء الله تعالى. جزاكم الله عنا وعن أهل الإسلام كل خير.